حقوق إنسان، ما في حقوق إنسان بهاليوم هذا. أنا بقول لك إنه لو تشوف حقوق الإنسان، لا عندي طبابة أمنها، ولا عندي ما أنا أولادي ما حطيتهم مدرسة، ما فيني أقدم لهم الأوتوكار. بتفوت على بيت على طول دلف مي، دلف مي، دلف مي. أي حقوق إنسان بنحكي فيه؟ أنا ما شفت حد، ما شفت شيء من حقوق الإنسان. حقوق الإنسان أنا هاي بسمع فيها سمع، إحنا ما فيها شيء عنا هون مأمن. طالب بس أن يكون عندي بيت دافي يقويني أنا وأولادي وبس، ما بدي شيء ثاني. أنا ما بدي شيء من حقوقي إلا بدي أروح على المدرسة بس. أنا بطالب بحقوقي إنه أعلم ابني وربيه ترباية منيحة، وبطالب إنه يرجع لي جوزي المفقود. طالب إنه أولادي يعيشوا عيشة كويسة، وبيت يعني يقعد فيه مثل الخلق والعالم. بيتنا بالآجار، إحنا قاعدين عيلتين بغرفة واحدة.